عمي. الله يسلمك. حكونا يا عمي، حكونا حكونا يا عمي. سمعتوا طالعين؟ طالعين الصبح لما جينا. الله يعطيكم العافية. هاتوا خبز كمان، هاتوا خبز كمان. كيف الوضع؟ والله وضع مجاعة. ايش مالك يا؟ مجاعة مجاعة مجاعة. والله بدي اروح الزواج في ناس كثير البلح. قديش لك مكلمة؟ خيرين يا جماعة، تبكي عشان خبز. إلها أكثر من شهرين ما أكلتش خبز. متخيلين لوين وصلنا؟ كل العالم اللي قاعد بيتفرج خبز. مش قادرين نودي للشمال خبز، والله حرام. ايش مالك؟ ليش بتصيح؟